السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في le module Gestion de la relation client. Alors, سبق شفنا la partie de la GRC, la partie du client et on a travaillé un exercice sur la valeur client. شفنا la fidélisation du client وبدينا la segmentation. شفنا أول حاجة la segmentation par la méthode de Pareto خدمنا فيها un exercice. ثانيا شفنا la méthode ABC وحتى هي درنا فيها exercice. اليوم غادي نشوفوا آخر méthode في la segmentation اللي هي la méthode RFM ولا la méthode du scoring. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي سبقوا درنا في هذا الموديول راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات وبالترتيب. دونك نبداو لا بارتي ديال اليوم. La segmentation par la méthode RFM أو la méthode du scoring. أول حاجة غادي نشوفو هي la signification ديال RFM. R كتعني récence يعني آخر achat دار معايا لو كليان، c'est la date du dernier achat ou dernier contact établi. حيت يقدر يكون داك الكليان باقي ما دارش لاشا، يعني كيدير معايا غير الكونتاكت باش يعرف لي زانفورماسيون على البرودوي، حتى هذاك ممكن ندخلوه في لا ريسونس. اف كتعني لا فريكونس يعني achat successif sur une période donnée، يعني مثلا كناخذ واحد المده ديال شهرين كنشوف الكليان شحال شري عندي، ولا مثلا كندير واحد المده ديال عام وكنقارن لي كليان كل واحد شحال شري عندي ديال لي كوموند. دونك هذيك هي لا فريكونس داشا. M كتعني le montant يعني le chiffre d'affaires, la somme des achats d'un client sur une période donnée. كنقارن مثلا لي chiffre d'affaires اللي كنحقق مع هذوك لي كليون في واحد العام مثلا. إذا le principe ديال هاد la méthode هو plus le client achète fréquemment, plus il y a des chances qu'il rachète et au même endroit. يعني في هاد لا ميثود هادي كنقولوا ان الا كان الكليون كيشري عندي فريكامون يعني مرات متعدده راه كاين حدود انه يعاود يشري من عندي. لهذا في لا ميثود ديال ار اف ام ما كنعتمدش غير على الشيف دافير، حيت يقدر واحد الكليون يجي يشري عندي اكبر شيف دافير ولكن يجي غير مره واحده ويمشي في حاله. دونك هاد الكليون هذا سولون لا ميثود ار اف ام ما غتكونش عنده واحد القيمه بحال هذاك الكليون اللي كيشري عندي بزاف ويقدر يفوت هذاك المونطون اللي شري عندي داك الكليون الاول. اذا كريزومي لهذا البرانسيپ هي ان الكليون كل ما شري عندي بزاف المرات كل ما كاين حدود انه يعاود يشري عندي مرات اخرين، وهكا غادي نديفلوبي لو شيفر دافير. على عكس لي زوتر ميثود اللي كنا شفنا كنا كنعتمدوا غير على لو شيفر دافير، هذا هو الفرق. وباش نفهموا اكثر هاد لا ميثود غادي نخدموا فيها ان اكزرسيس. دونك نقراو لي نونسي. Le 31/12, l'entreprise Conforta a réalisé le barème ci-dessous pour classer un ensemble de ses clients selon la méthode RFM. يعني في la fin d'année 31 في le mois de décembre الشركة ديال كونفورتا صوبات واحد لو باريم. الباريم هو واحد دوكيومون اللي كيمكنني انني نقد شي حاجه. دونك هذا هو الباريم. دونك لو باريم سي دوسو دونك هو هذا باش تكلاسي المجموع ديال لي كليون اللي عندها على حساب لا ميثود ديال RFM. في هذا لو باريم عطاوني النقط اللي غنعطي الكليون على حساب لا ريسونس داشا، ايضا على حساب لا فريكونس داشا، وعلى حساب لو مونطون دو شيفر دافير. بالنسبه لا ريسونس الا كان الكليون شري عندي هادي قل من 3 شهور اولا 3 شهور، يعني مثلا قبل من لو موا دو ديسمبر ب 3 شهور، يعني قبل من شهر 12 ب 3 شهور غادي نعطيه 6 ديال لي بوين. الا كانت كتساوي 3 شهور غنعطيه ايضا 6 ديال لي بوين. الا كانت اكبر قطعا يعني اكثر من 3 شهور وصغر من 6 شهور اولا كتساوي 6 شهور، يعني مثلا الا كان عنده الغيسونس هي 6 موا غنعطيه 4 ديال النقاط. الا كانت قل من 6 موا وكبر من 3 موا غنعطيه 4 ديال النقاط. الا كانت لا ريسونس كبر من 6 موا قطعا ويكون اصغر من او يساوي 9 موا، وإلا كان ايضا اصغر من او يساوي 9 ديال الشهور كنعطيوه 2 بوين. يعني مثلا لا ريسونس كانت 9 موا غنعطيه 2 بوين، كانت صغر من 9 وكبر من 6 غنعطيه 2 بوين. الا كانت الريسونس كبر ستريكتومون يعني اكبر قطعا من 9 يعني ما كتساويش 9 ديال الشهور كتساوي اكثر غنعطيه 1 بوين. الا لاحظتوا هنا كل ما كان عنده نومبر دو موا قليل كتكون عنده نقطه كبيره. الا كان عنده نومبر دو موا قليل يعني انه يلاه شرى 3 شهور قبل من شهر 12. اما اللي عنده مثلا 9 شهور راه شحال هادي باش شري، يعني 9 شهور قبل من لا فان داني باش شري عندي، صافو دير شحال هادي ما شرى من عندي، لهذا كتكون عنده اقل نقطه. بالنسبه لا فريكونس داشا الا الكليون دار معايا بوندون هاد لاني هادي يعني من لو ديبي ديال لاني حتى لا فان ديال لاني دار معايا 4 ديال لي كوموند غنعطيه 6 ديال لي بوين، دار 3 ديال لي كوموند غنعطيه 4، دار 2 ديال لي كوموند غادي نعطيه 2، دار 1 كوموند غنعطيه نقطه واحده. وفيما يخص لو شيفر دافير الا كان الشيفر دافير اللي حقق معايا الكليون من بدايه السنه حتى لاخر السنه كبر
قطعا من 20,000 درهم غادي نعطيه 6 ديال النقط. أكبر قطعا يعني مخصوش يكون كيساوي 20,000 درهم، خصو يكون كبر منها عاد باش نعطيه 6 ديال لي بوان. إلا كان صغر أو يساوي 20,000 درهم وكبر من 10,000 درهم قطعا غنعطيه 4 ديال لي بوان. إلا مثلا كان 20,000 درهم غنعطيه 4 ديال لي بوان، كان مثلا 15,000 درهم غنعطيه 4 ديال لي بوان. إلا كان 10,000 درهم لا، حيت هنا أكبر قطعا مخصوش يكون كيساوي 10,000 درهم. هنا عندي الشيفر دافير أصغر من أو يساوي 10,000 درهم، يعني إلا كان كيساوي 10,000 درهم غنعطيه 2 بوان، إلا كان صغر منها غنعطيه 2 بوان، ولكن خصو يكون كبر قطعا من 5,000 درهم. ما خصوش يكون كيساوي 5,000 درهم، خصو يكون كبر منها، يعني 5,001 5,200 اكسيتيرا، غادي نعطيه أيضا 2 بوان. إلا كان قل أولا كيساوي 5,000 درهم، يعني مثلا إلا كان 5,000 درهم غنعطيه نقطة، كان 2,000 درهم غنعطيه نقطة، كان 1,000 درهم غادي نعطيه نقطة. إذا هذا هو الباغيم اللي غيمكنني أنني نقط لي كليون ديال لونتربريز كونفورتا وبالتالي نكلاسيهم على حساب لا ميثود RFM. دونك السؤال ديال التمرين en se basant sur le tableau ci-dessous et le barème، يعني هذا الباغيم déterminer le score de chaque client، يعني كل كليون غادي نعطيه لو سكور. دونك في هذا لو طابلو هذا عطاوني لي كليون A B C D E F، عطاوني لا دات دو ديرنيير achat، يعني اخر مره شري عندي في لو موا د جوان. هاد الكليون مثلا A شري عندي في لو موا د جوان، واشا كيكون في لا فان دو موا، يعني بحال شري عندي في لو 30 جوان. باش نلقى لي موا يعني لا ريسونس كندير الحساب من لا فان ديال الموا د جوان حتى لا فان ديال لو موا دو ديسمبر، لان هنا هادشي كنديروه في الاخر العام. غادي نعرف يعني شحال ديال الشهور كاينين ما بين هاد لا دات ديال لاشا و لا دات اللي درت فيها انا هاد ليتود هادي، ونفس الشيء غادي نديرها بالنسبه لكاع لي كليون. عطاوني ايضا لا فريكونس داشا، عطاوني النومبر دو كوموند اللي كيدير كل كليون مع هاد الشركه. الكليون ا مثلا دار معاه 2 كوموند في لاني، الكليون بي دار معاه 3 الى اخره. وعطاوني ايضا لو شيفر دافير انويل، يعني لو شيفر دافير اللي داروا مع هاد لي كليون خلال سنه واحده. اذا هنا عطاوني المعلومات على لي كليون، انا خصني غير نقطهم، يعني نعطيهم النقطه على حساب هاد لو باغيم هذا. بالنسبه لو كليون ا pour la date du dernier achat، الكليون ا اخر اشا دارو عندي هو في لو موا دو جوان، يعني خصني نحسب شحال كاينين ديال الشهوره من لا فان ديال موا دو جوان حتى لا فان ديال لو موا ديسمبر. دونك من لا فان ديال جوان حتى لا فان ديال جويي راه كاين شهر، من لا فان جويي حتى لا فان ديال اوت راه كاين شهر، من لا فان ديال اوت حتى لا فان ديال سبتمبر راه كاين شهر، من لا فان سبتمبر حتى لا فان اكتوبر راه كاين شهر ايضا، من لا فان ديال اكتوبر حتى لا فان ديال نوفمبر راه كاين شهر، ومن لا فان ديال نوفمبر حتى لا فان ديال ديسمبر راه كاين شهر. يعني هنا شحال كاين 6 ديال الشهور، واحد بحال هاد الاسهم هادو كيمثلوا ليا شهور. دونك 1 2 3 4 5 6، دونك 6 موا. اذا غنجي هنا غادي ندير 6 موا وغنشوف في الباغيم الا كان عنده 6 موا فين غتكون داخله. دونك inférieur ou égal 3 موا لا، entre 3 موا et 6 موا، وإلا كان كيساوي 6 موا غنعطيوه 4 ديال لي بوين. ما غاديش ندخلوه هنا لان هنا اكبر قطعا، ولكن هنا الا كان كيساوي 6 موا غادي نعطيوه 4 ديال لي بوين. دونك ها هي. بالنسبه لو كليون بي اخر اشا دارو عندي في لو موا دو نوفمبر، غادي نشوف الفرق يعني من نوفمبر حتى لديسمبر. دونك ها هي من نوفمبر، من فان نوفمبر حتى لفان ديسمبر كاين شهر واحد. دونك غادي ندير ان موا. ان موا فين داخله؟ راه داخله في الكاتيجوري الاولى، غنعطيه 6 ديال لي بوين لانه صغر من 3 شهور. دونك غادي نعطيه 6 ديال النقاط. بالنسبه لو كليون سي اخر اشا دارو عندي في لو موا دو فيفريي، يعني غنحسب شحال كاين ديال الشهور من فيفريي حتى لديسمبر. دونك من فيفريي حتى لمارس، من مارس حتى لافريل، من افريل حتى لماي، من ماي حتى لجوان حتى لجويي حتى لاوت حتى لسبتمبر، وغادي نبقى غادي حتى لديسمبر. الا جيت نحسب هاد الاسهم هادو الحمرين غيعطيوني 10 ديال الشهور. دونك هاد الكليون 10 شهور باش ما شراش من عندي، يعني فين كتدخل في هاد الخانه هادي supérieur strictement à 9 mois، يعني غادي نعطيه 1 بوين حيت شحال هادي ما شرا من عندي. دونك ها هي 1 بوين. بالنسبه لو كليون دي اخر مره شري عندي في لو موا دوت، دونك غادي ندير من اوت حتى لسبتمبر، من سبتمبر حتى لاكتوبر، من اكتوبر حتى لنوفمبر، من نوفمبر حتى لديسمبر. غتعطيني من هنا يعني غنحسب هنا 1 2 3 4 كاين بيناتهم 4 ديال الشهور. دونك غادي ندير هنا 4 موا، غنشوفها فين داخله. 4 موا داخله هنايا، يعني كبر من 3 شهور
ومحصور بين 6 ديال الشهورا، دونك غادي نعطيه 4 ديال لي بوين، دونك ها هي 4. بالنسبه لو كليون او، اخر مره شرا عندي كانت في لو موا دافريل، دونك غادي ندير من افريل حتى لماي، من ماي حتى لجوان الى اخره، غتعطيني 8 ديال الشهورا. دونك لا ريسونس اللي عنده هي 8 موا. غنشوف فين داخله، واش supérieur à 9 mois، لا داخله ما بين 6 و 9 ديال الشهورا، غادي نعطيه 2 بوين. ها هي 2 بوين ديالته. بالنسبه لو كليون اف، شرا عندي في نوفمبر، ما بين فان نوفمبر و فان ديسمبر كاين 1 موا، غادي نعطيه 6 ديال النقاط. علاش؟ لانه قل من 3 شهور. اذا هنا عطيت لا نوت لي كليون على حساب لا دات دو ديرنيير اشا. دابا غادي ندوزو لا فريكونس داشا. الكليون ا دار عندي 2 كوموند، اذا غنشوف هنا الا دار 2 كوموند عنده 2 ديال النقاط، غادي نعطيه 2 ديال النقاط. الكليون بي دار عندي 3 ديال لي كوموند، 3 ديال لي كوموند غنعطيه 4 ديال النقاط. ها هي هذا ايضا حتى هو دار 3، دونك عنده 4 نقاط. الكليون دي دار عندي غير كوموند وحده في العام، غنعطيه نقطه واحده. ها هي الكليون او دار عندي 2 كوموند، غادي نعطيه 2. ها هي لو كليون اف دار عندي 4 ديال لي كوموند، غادي نعطيه 6 ديال النقاط. فوالا. دابا غادي ندوزو لا نوت على حساب لو شيفر دافير. الكليون ا دار معايا ان شيفر دافير بوندون لاني ديال 15000 درهم. 15000 درهم جات ما بين 10000 وما بين 20000 درهم، دونك غادي نعطيه 4 ديال النقاط. ها هي لو كليون بي دار عندي 4000 درهم. 4000 درهم inférieur à 5000 درهم، اذا غادي نعطيه 1 بوين. ها هي بالنسبه لو كليون سي دار معايا ان شيفر دافير ديال 12000 درهم. فين جات 12000 درهم؟ محصوره ما بين 20000 درهم و 10000 درهم، دونك غادي نعطيه 4 ديال النقاط. لو كليون دي دار معايا ان شيفر دافير ديال 21000 درهم. 21000 درهم راه سوبيريور على 20000 درهم، دونك غادي نعطيه 6 ديال لي بوين. بالنسبه لو كليون او دار معايا ان شيفر دافير ديال 9000 درهم. 9000 درهم راه كبر من 5000 درهم وصغر من 10000 درهم، دونك غادي نعطيه 2 بوين. بالنسبه لو كليون اف دار معايا ان شيفر دافير ديال 40000 درهم، اكبر قطعا من 20000 درهم، غادي نعطيه 6 ديال لي بوين. دونك هنا نقدت لي كليون على حساب لو شيفر دافير اللي داروا معايا. دابا غادي نحدد غير التوتال ديال السكور ديال الغيسونس والسكور ديال الفريكونس زائد لو سكور ديال لو شيفر دافير باش يعطيني لو توتال، وهكا هاد لي كليون غادي نعطيهم ان سكور على حساب لا ميثود RFM. دونك باش نحسب التوتال ديال لو كليون ا، غادي ندير 4 زائد 2 هي 6 زائد 4 هي 10. لو كليون بي 6 زائد 4 زائد 1 هي 11. وغادي نكملوا بنفس الطريقه بالنسبه لو ريست دي كليون، وغادي نلقاو ان الكليون اف هو اللي عنده اكبر نقطه. علاش عنده اكبر نقطه؟ لانه عنده شيفر دافير الكبير، وعنده ايضا فريكونس داشا مزيانه، وعنده ايضا ريسونس مزيانه. يلاه شهر باش شري عندي، يعني هذا الكليون كيشري عندي بزاف وكيشري عندي فريكامون، يعني بزاف المرات، وايضا الشيفر دافير اللي حققت معاه مهم بزاف. واللي جاو في المرتبه الثانيه هو الكليون بي و دي. الكليون بي شري عندي ريسامون وكيشري عندي بزاف ديال المرات، يعني شري عندي 3 ديال لي كوموند، ولكن الشيفر دافير قليل، مع ذلك عنده 11. علاش؟ لان هذا الكليون هذا توفق في هاد لي زوتر كريتير، ان الغيسونس عنده مزيانه والفريكونس داشا عنده مزيان. والكليون الاخر ها هو الفريكونس عنده غير واحد، ولكن الشيفر دافير مهم، ها هو طلع ليه لو سكور ديالو. اذا هنا في لا ميثود RFM كيدخلوا بزاف ديال العوامل ماشي غير لو شيفر دافير. وهكا غادي نكونوا حلينا هذا التمرين. كيف ما لاحظتوا لا ميثود دو سكورينغ راه سهله بزاف، بحال كتنقط شي حاجه وكتجمع في الاخر الريزولتا ديالها. وهكا غادي نكونوا سالينا لا بارتي ديال لا سيغمونطاسيون، وغنكونوا شفنا لا ميثود ABC، لا ميثود باريتو اي لا ميثود دو سكورينغ. في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نبداو لو تريتمون دي ريكلاماسيون، وهكا غتبقى لينا غير GRC ا ديستانس باش نساليو لو موديول كامل. ومن هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق، والى اللقاء ان شاء الله.